ماما طلعي شو جبت معاي. بنتي المشروب اللي جايبيته مكتوب عليه ممنوع الشرب، لا تشربيه. بس أنا يا ماما كتير حابة أجربه، please خليني أجربه. قلت لك يعني لا يعني لا، يلا أعطيني إياه. شطورة، حروح أخبيه. أنا أخبيه مكان ما بتعرفوا بنتي. عرفت وين رح أخبيه؟ رح أخبيه هون، هذا المكان ما بتعرفوا بنتي. خليني رح أخبيه هون، هذا المكان اللي بتحطون أغراض بنتي. أنا ححطه هون، مكتوب على ممنوع الشرب، بنتي ممنوع تشربه. يا الله يا ماما، خلص بدي أروح أقعد، خليني أروح أقعد في مكان سري. يي حوملتي وأغراضي، يا الله وين هو مكانه؟ يا الله هون مقفل، إني قفلته. يا الله حاسة إنه هون عصير، خلص خليني ندور. العصير حجربه. ماما هلا نايمة ما بتعرف. زكي. حرام تنحط. يا حلاه، حطيته على تمي، خلينا نحطه. حلو، عض على تمي. ياي. أنا حلوة، أنا حلوة. حلاني. حط معطر، نحط معطر، راح أحط عطر. أنا صرت حلوة. وين فستاني على اليوم عرس؟ إيه عرسي. خليني أروح أصحى أشوف بنتي. يارا إيش بتعملي؟ أنا بي ماما حرامي حرامي يا ماما، حرامي يا ماما، حرامي حرامي يا ماما، حرامي حرامي. يا يارا إيش حرامي؟ أنا أمك، أنا أمك، شو مالك؟ ليش أنتي هيك؟ ليكون شربتي من العصير المكتوب عليه ممنوع الشرب. هلا عرفت. انت ماما؟ طب ايش اسمك؟ انا ايش اسمي؟ انت ايش اسمك؟ إيه ماما. ايه ايه انا baby، baby صغير. يا الله خبصت الحمورة. انا حمرتشي، بحط حمرة للناس. احطك حبيبتي؟ يلا. نسيتي، هي في كون كرسي. هذا ماما ايش اسمه؟ كرسي؟ طيب ماشي، اسمه كرسي. يلا يا بنوتة نسوي لك، نسوي لك احلى مكياج. هيك انت صرت احلى بنوتة. نحن عند الحمارجي حمارجي. يا الله محلاكي صرتي مع المكياج، محلاكي. بسم الله عليك ماما جنيتي اشي. شو بتحطي make up للكرسي؟ بحب يا ماما. في هون بنت قاعدة حبيبتي، خلاص خلاص لا توخشينا. قاعدة بنت احدى القعدة متريحة، خلينا نقعد هيك. خلينا ننام، شكلي تعبت. طيب انتي هلا إيه حكيتي انه في بنت على الكرسي، كيف قعدتي؟ احسن اشي اوديكي على الدكتور النفسي، على دكتور المجانين. دكتور المجانين؟ لا يا ماما يا ماما، خذني ابرة مقتلني يا ماما. يا الله ما بدي ما بدي.